تبعوا معايا مزيان الله يعطيكم. دونك نبداو على بركة الله نعاود. دونك شوف معايا مزيان كيل كو سوا اكس ابارتيان ا بلس نبداو ا بلس. اشنو عندنا في ا بلس؟ عندنا اكس راهو موجب ياك اكس راهو موجب. دونك اشنو كنستنتج؟ كنستنتج بان اكس اس 2 راهو موجب اي اكس راهو موجب اصلي باقي موجب هو ما تعطيه حتى شي حاجه. دونك غادي نزيد واحد هنا ونزيد واحد هنا بحال كنأطر هاد رد البال كنقلبوا على التأطير ديال هادي ار زائد. دونك تبدا معايا مزيان. اشنو غادي نستنتج؟ غنستنتج بان اكس اس 2 الا زدناه واحد اكبر من او تساوي واحد اي اكس اكبر من او تساوي صفر. نحلوه صافي. شنو غندير؟ غندخل غاسين هنا وندخل غاسين هنا. غاسين اكس او كاري زائد واحد اكبر من او تساوي غاسين واحد اي اكس اكبر من او تساوي صفر. دونك اشنو نستنتج؟ نستنتج بان غاسين اكس او كاري زائد واحد اكبر قطعا من الصفر. دونك هادشي اكبر قطعا من الصفر اكس اكبر من او تساوي صفر. الى رديتو البال هذه موجبه وهذه موجبه. دونك كيل كو سوا اكس ابارتيان ا بلس فان غاسين اكس اس 2 زائد واحد زائد اكس راهو موجب قطعا. بروميي كاس هاد بروميي كاس درتو ديك الساعات دابا عاود صافي دابا مفهوم كنظن انه مفهوم يعني شي مشكل يعاود ولا لي. دونك نمشيو دوزيام كاس كان كو سوا اكس ابارتيان ا موان. دونك اذا كانت اكس كتنتمي لار ناقص خاصكم تردوا البال لواحد الفكره. الفكره اللي تردوا لها الله يرضي عليكم بان شوف معايا مزيان اكس او كاري زائد واحد دائما اكبر من او تساوي او اكبر قطعا من اكس اس 2. هذه بروبوزيسيون فري كيل كو سوا اكس ابارتيان ار ناقص ولا ار زائد ما كتهمناش. علاش؟ الا بغيتو نبان لها خصها زدتو هذا مع هذا وتبقى واحد اكبر قطعا من الصفر وهذه عباره صحيحه. دونك واحد اكبر قطعا من الصفر. دونك الا بغيتو نبان اكس اس 2 زائد واحد ديما راها اكبر من اكس اس 2 مهما تكون اكس ماشي كنتمي لار موان الار موان وار بلس. دونك رد معايا البال. دونك غنديرو استلزام. دونك غندخلو الغاسين هنا وندخلو الغاسين هنا. دونك تعطينا غاسين ديال اكس او كاري زائد واحد اكبر قطعا من غاسين اكس او كاري. رد البال عافاك حنا كنعرفو بان دونك رد معايا البال غاسين ديال اكس او كاري كيساوي لا فالو ابسولي دو اكس. شفتوها بالمغاير. ولكن عندنا جوج ديال الحالات لا فالو ابسولي. الا كان عندنا اكس موجب فعندنا الحق نقولوا بان لا فالو ابسولي دو اكس هي اكس. ولا كان عندنا اكس سالب فلا فالو ابسولي دو اكس ايكال موان اكس. صافي نتمنى تكونوا فهمتوا هذه الفكره. دونك اشنو غادي يبقى لنا هنايا؟ غادي يبقى لنا غاسين ديال اكس او كاري بلس 1 اكبر قطعا. هنا غتبقى لنا لا فالو ابسولي دو اكس. دونك اشنو عندنا حنا؟ اكس ابارتيان ار موان اي عندنا اكس ابارتيان ار موان. دونك اشنو غنستنتجو؟ دونك لا فالو ابسولي دو اكس ايكال موان اكس. دونك الى remplacer la valeur absolue de x moins x avec la h racine ديال x au carré plus 1 أكبر قطعا من moins x. إلا بدينا moins x هذا الطرف غنستنتجو بأن racine ديال x au carré plus 1 plus x أكبر قطعا من 0. دونك هذه دوزيام كاز. دونك اشنو كنستنتجو؟ أنه quel que soit x appartient à moins كنستنتج بأن غاسين x au carré plus 1 plus x أكبر قطعا من الصفر. دونك في البروميي كاس استنتجنا بأن كيل كو سوا x appartient à plus أن العبارة محققة. وفي r moins استنتجنا بأن العبارة محققة. دونك كنستنتجو خلاصة الموضوع كونكلوزيون شنو كنستنتجو؟ أنه كيل كو سوا x appartient à كنستنتجو بأن غاسين x au carré plus 1 plus x أنه موجب قطعا. دونك هذه هي البروبوزيسيون اللي بغينا نديمونطريو في التمرين. نعاودو لاكاز الثانية عفوا نعاودو لاكاز الثانية. عندنا هذه العبارة محققة مهما تكون x كتنتمي لار موان طل ار بلس باعتبار بأن واحد أكبر قطعا من صفر. إلا زدت x أس 2 طرفين متفاوتين نحصل على هذه. يعني هذه العبارة محققة مهما تكون x كتنتمي لار موان وطل ار بلس. دونك رد بالك. دونك إلا دخلنا الجذور لطرفين متفاوتة اشنو غادي يحصلوا؟ جذر مربع x أس 2 زائد واحد جذر مربع x au carré. حنا كنعرفوا بأن غاسين x au carré كيساوي لا فالو ابسولي دو x يعني ما كيساويش x. رد البال إلا كان x كبر من الصفر فلا فالو ابسولي دو x كتساوي x. ولا كان x أصغر قطعا من الصفر فلا فالو ابسولي دو x ايكال موان x. دونك هادشي اللي عندنا جوج ديال
الحالات. لكن رد البال عافاك هنايا ملي غادي نختزلو اكس مع هذا غتبقى لينا لا فالور ابسولو دو اكس، وديك الساعات هي اللي نحتاجو هاد الانترفال هنا اللي هو من موان لانفيني حتى زيرو. دونك من موان لانفيني حتى زيرو اكس كيدير هذاك المجال اكس سالبه، دونك اشنو راه عطينا الحق نقولوا بان لا فالور ابسولو دو اكس هي موان اكس. دونك عندي الحق نحيد هاد جذر مربع اكس او كاري نعوضو بموان اكس، ولا جبت موان اكس لهاد الطرف فنعطينا بليس اكس. دونك اش نستنتج بان كالكو سوا اكس ابارتيون ا موان فان راسين ديال اكس او كاري بلس 1 بلس اكس فانه اكبر قطعا من الصفر. دونك نستنتج بان هاد البروبوزيسيون راها فغي كالكو سوا اكس ابارتيون انترفال موان انفيني حتى زيرو. دونك انا استنتجت بالبارتي الاولى بانني استنتجت ان كالكو سوا اكس ابارتيون ا موان ان البروبوزيسيون فغي، واستنتجت في ما سميتو في الانترفال الثاني بان كالكو سوا اكس ابارتيون ا ويستنتج بان البروبوزيسيون فغي. دونك بما ان اللاكاز الاولى محقق فيها البروبوزيسيون واللاكاز الثانيه محقق فيها البروبوزيسيون فان كالكو سوا اكس ابارتيون ا فراسين اكس او كاري بلس اكس اكبر قطعا من الصفر. ثانيا قال لك montrer que quel que soit x y appartient à au carré. Donc بأن racine x au carré plus 1 plus x égale racine y au carré plus 1 plus y implique x égale à y pour toute x y appartient à on a on a racine de x au carré plus 1 plus x égale racine y au carré plus 1 plus y implique. دونك خصكم تردوا البال ديالكم، خصني نمشي بالاستلزامات المتواليه حتى نتوسط اكس ايكال اي. خصكم تردوا البال عافاك. دونك خصكم تردوا البال لواحد الحاجه اخرى. دونك غادي ندير هنايا امبليك اش. قبل ما غادي ندير واحد العباره هنا خاصني نقول شي حاجه. دونك رد معايا البال نكتب امبليك. دونك غادي ندير المقلوب لهذا وندير المقلوب لهذا. ورد البال المقلوب خاصو شرط. كاين اللي دار المقلوب وما قالت لي الشرط. الا قلبتي هذا وقلبتي هذا شنو هو الشرط اللي خاصك تخدم ليا؟ خاصك تخدم لي واحد الشرط هنا. اش ان كالكو سوا اكس ابارتيان ا. يلا برهنتي على البروبوزيسيون نيميرو 1 برهنتي بان x au carré زائد 1 plus x راه موجب قطعا. اي برهنتي بان كالكو سوا y appartient à برهنتي بان رد البال عافاك راسين y au carré plus 1 plus y اكبر قطعا من الصفر. كاين اللي بيقول لي يا استاذ علاش قلت لنا هذا موجب وعلاش قلت لنا هذا موجب؟ وإلا كانوا ماشي موجبين شنو غادي يوقع؟ ماشي الا كانوا ماشي موجبين، المشكله المقلوب خاص العدد اللي يكون هنا خاصك تتحقق من انه كيخالف الصفر، خاصو يكون كيخالف الصفر. عرفتوا علاه؟ حيت الصفر ما عندوش مقلوب الصفر ما عندوش مقلوب. الا رديتوا البال واحد على صفر شكل غير محدد. دونك خصكم تردوا البال هذه الفكره، يعني هذا موجب قطعا وهذا موجب قطعا. دونك هذا وهذا كيخالفوا الصفر، عندي الحق ندير المقلوب. دونك شنو غادي ندير؟ البارتي نيميرو 1 بارتي نيميرو 1 اشنو درنا فيها؟ درنا فيها المقلوب. بارتي نيميرو 2 شنو غنديرو فيها؟ غنديرو فيها ضرب في المرافق. الكونجيكي ديال هذا شكون هو؟ الكونجيكي ديال هذا فيه زائد، الكونجيكي فيه ناقص. دونك نضرب في المرافق ديال هذا ونضرب في المرافق ديال هذا ياك. دونك الا ضربت في المرافق ديال هذا وضربت في المرافق ديال هذا شنو يعطينا؟ المرافق خصكم تردوا ليه البال، غتكونوا قريتوه العام ديال جيل عام مشترك العام الفايت، يعني ساهل ماشي شي حاجه واعره. دونك غنضرب في الكونجيكي ديال هذا. شنو هو الكونجيكي ديال هذا؟ اكس او كاري زائد 1 زائد اكس. الكونجيكي ديالو هو اش؟ هو غاسين اكس او كاري زائد 1 ناقص اكس. نضرب فيه هنا خصني نضرب فيه هنا. دونك غنضرب اكس او كاري زائد 1 ناقص اكس صافي. وغنضرب في الكونجيكي ديال هذا هنا وهنا. رد البال. دونك اشنو غنضرب؟ عندنا هنا غاسين y زائد 1 زائد y. الكونجيكي ديال هذا هو غاسين y او كاري زائد 1 ناقص y. اذا غاسين y زائد 1
ناقص إيكغيك. الكونجيكي هو المرافق صافي. دونك شنو عطينا هنايا؟ عطينا هنا واحد المتطابقة هامة وتعطينا هنا واحد المتطابقة هامة. شكون هي المتطابقة الهامة اللي تعطينا؟ غتعطينا هذا أوكاري ناقص هذا أوكاري، هذا أوكاري ناقص هذا أوكاري. دونك شنو غادي نحصل؟ غنحصل على جذر مربع إكس أوكاري زائد واحد ناقص إكس على هذا أوكاري ناقص هذا أوكاري. دونك هذا أوكاري شنو تعطينا؟ إكس أوكاري زائد واحد مع لا فالور ابسولي، بما ان هذا موجب دونك لا فالور ابسولي ديال اكس هي اكس. دونك رد البال ناقص اكس أوكاري كتساوي نفس الطريقه لهنايا، ورد البال غاسين إيكغيك أوكاري زائد واحد ناقص إيكغيك على إلا فعلت هادو عاوتاني طرفين متفاوتة أوكاري غتعطيني إيكغيك أوكاري زائد واحد ناقص إيكغيك أوكاري. دونك شنو غادي ندير؟ غنختزل هذا مع هذا ونختزل هذا مع هذا، غتخرج لينا هذه مقسومة على واحد وهذه مقسومة على واحد هي نفسها. دونك شنو غنستنتج؟ غنستنتج بأن جذر مربع إكس أوكاري زائد واحد ناقص إكس إيكال جذر مربع إيكغيك كوسيكان زائد واحد ناقص إيكغيك. حتى لهنا خاصك ترد ليه البال عافاك. إذا كيستلزم ليا دونك غنشد هذا غنقسم هذا الطرف ونشد هذا غنقسم هذا الطرف، ردوا البال. دونك غندير غاسين ديال اكس أوكاري زائد واحد ناقص اكس ناقص ونحل قوس ونحط هذه هنا مباشرة جذر مربع اكس وسيكان زائد واحد اللي رد البال زائد اكس. هذه شنو كتساوي؟ هذه كتساوي هذه. دونك هذا الطرف الاخر عندي فيه اصلا انا جذر إيكغيك أوكاري زائد واحد ناقص إيكغيك. دونك غادي ندير هادي رد البال ماشي غادي نقسم هنا، اصلا هادي شنو كتساوي؟ كتساوي لينا هادي. دونك غادي ندير هادي لهاد الطرف غندير ناقص جذر مربع إيكغيك وسيكان زائد واحد زائد إيكغيك. اشنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بان الناقص اذا دخلت على القوس كتغير ما بداخل الاقواس. دونك هاد اللي عندي هنايا ناقص وهنا اللي عندي ناقص ونسد ونحيد الاقواس. نفس الطريقه هنايا غتخرج عندي ناقص ويولي عندي هنا ناقص إيكغيك. دونك شنو غادي نحصل؟ غنحصل على الناتج النهائي. هنا غادي نحيد هاد الاقواس اللي عندي فوق قدام. دونك شنو غادي نستنتج؟ هذا غيختزل ليا مع هذا وهذا غادي يختزل ليا مع هذا. وشنو غادي نحصل؟ غنحصل على ناقص اكس ناقص اكس هي ناقص 2 اكس. دونك الناتج النهائي ردوا لي بالي عافاكم ناقص 2 اكس ايكال هنا ناقص إيكغيك ناقص إيكغيك ناقص 2 إيكغيك. دونك الناتج النهائي إلا قسمت هنا على ناقص جوج هنا على ناقص جوج كنحصل على إكس إيكال إيكغيك. دونك إلا استنتجنا بأن إلا عندنا جذر مربع إكس أوكاري زائد إكس إيكال جذر مربع إيكغيك كوسيكان زائد واحد زائد إيكغيك، فهذا يستلزم بأن إكس إيكال إيكغيك. خصكم تردوا البال هاد البروبوزيسيون راه مهمة بزاف بالنسبه للعلوم الرياضيه. اما ردوا معايا البال اللي ما فهمش هذه الطريقه جاتو صعيبه على دماغه قال لك بداو استاذ هذا الشيء راه صعيب، هذه الطريقه راها صعيبه علينا. دونك شنو غنديروا طريقه اخرى. ردوا لي البال غادي نديروها دابا. دونك نبداو على بركه الله. الطريقه رقم 2 الطريقه رقم 2 سهله ماذا غير تبع معايا مزيان باش تفهمها. دونك نبداو الطريقه رقم 2. دونك الطريقه رقم 2 علاش كتعتمد فقط على انني نرد اكس لهاد الطرف ونرد الجذر لهاد الطرف. شنو غتعطيني؟ رد البال عافاك. دونك اكس أس 2 زائد واحد جذر مربع إيكغيك أس 2 زائد واحد تساوي إيكغيك موان إكس. إيكغيك موان إكس. شنو غندير؟ غادي نرفع طرفين متفاوتة أس 2. عندي الحق نرفعهم أس 2. دونك غادي ندير هاد الشي أوكاري وهاد الشي غنديرو أوكاري ونشرط متطابقة عامة. هادي أس 2 شنو تعطي؟ إكس أس 2 زائد واحد زائد 2 عندنا ناقص ناقص 2 أخ بي. دونك أ هي هادي بي هي هادي زائد بي أس 2. دونك هادي أس 2 تعطينا إيكغيك أس 2 زائد واحد. شنو كتساوي؟ هادي متطابقة عامة اللي هي إيكغيك أس 2 إكس إيكغيك زائد إكس الكل أوكاري. متطابقة عامة بسيطة. دونك رد معايا البال الله يرضي عليك. اشنو كتلاحظوا؟ هاد إكس أس 2 غتمشي مع هاد إكس أس 2 وهاد إيكغيك أس 2 غتمشي مع إيكغيك أس 2. رد البال عافاك. هاد واحد زائد واحد هي جوج وهذا جيبوا عندي هاد الطرف ولا شنو غادي ندير؟ غادي ندي هذا لهاد الطرف ونعطي جوج إكس إيكغيك نجيبو لهاد الطرف بتولي عندي اش. تبعوا معايا مزيان. هذا بنتي هنا ولا جبت جوج إكس بنتي هنايا غندير جوج إكس إيكغيك غنشدو واحد زائد واحد هي شحال؟ هي جوج تساوي لي هذا ندي الطرف الآخر جوج غاسين إكس أوكاري زائد واحد غاسين إيكغيك أوكاري زائد واحد. دونك اشنو غادي نردو لدابا الله يرضي عليكم؟
الا قسمتو هادي على جوج هادي على جوج هادي على جوج اشنو تعطيك؟ تعطيك اكس ايكغيك زائد واحد. اشنو كتعطينا؟ كتعطينا غاسين كلشي ديال اكس او كاري زائد واحد عامل ايكغيك او كاري زائد واحد. كيقول لي يا استاذ راك كدير شي عجب هنايا، راك كتدخل هذا في هذا، ما عندكش الحق. نقول لك اودي هذا موجب وهذا موجب، وكنعرفوا بان جذر اف جذر جي كتساوي جذر اف و جي، دونك عندي الحق نكتبها. دونك اشنو غادي نردو البال؟ هذا موجب وهذا موجب، دونك الا رفعت هذا الشيء اس 2 غادي تختزل لي هذا مع هذا، ولكن هذا ما ننساوش راهو موجب. دونك بما انه موجب غادي يبقى كما هو، وهنا نرفع اس 2. اشنو غادي يعطيني الناتج النهائي؟ هذه متطابقه عامه، دونك رد معايا البال. اكس يكغيك غنقول او كاري زائد 2 اكس يكغيك زائد 1 او كاري ايكال هذا العشب كامل اس 2 غادي يمشي هذا مع هذا، تبقى لي اكس اس 2 زائد 1 عامل يكغيك اس 2 زائد 1. دونك هذه غادي نشروها معايا، مزيان الله يرضي عليكم. اكس رد معايا البال. اكس اس 2 اللي كتقول 6 اكس اس 2 في 1 هي اكس اس 2 واحد في يكغيك اس 2 هي يكغيك اس 2 واحد في 1 هي 1. دونك نشرط هذه هنا. دونك اشنو ندير يا استاذ؟ رد البال عافاك، هاد اكس اس 2 يكغيك اس 2 كتساوي اكس اس 2 يكغيك اس 2، دونك هذه وهذه غادي تختزلوا. اشنو غادي نحصل؟ غادي نحصل على الناتج النهائي جوج اكس يكغيك زائد واحد. اشنو كتساوي ليا؟ حتى هاد واحد غادي يمشي ليا مع هاد واحد، دونك اشنو غادي يبقى؟ غادي يبقى لي فقط ردوا البال، شوفوا معايا مزيان، هذه غتختزل لي مع هذه وهاد واحد غادي تختزل لي مع هاد واحد. اشنو غادي يبقى؟ غتبقى لي جوج اكس يكغيك ايكال اش ايكال اكس او كاري بلس يكغيك او كاري. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي ندي هذا الطرف واشنو غادي نحصل؟ غنحصل على الناتج النهائي. شنو هو؟ اكس او كاري ناقص 2 اكس يكغيك زائد يكغيك او كاري ايكال 0. شنو هي هذه؟ هذه متطابقه هامه من الدرجه الاثنى. دونك شنو كتعطيني الحق نكتب اكس ناقص يكغيك الكل او كاري ايكال 0. بما ان عندي هنا الزيرو عندي الحق نحيد او كاري، دونك اش غادي نستنتج؟ ردوا البال نكمل هنا. دونك تعطيني اكس ناقص يكغيك ايكال 0. دونك ندي يكغيك في الطرف تعطيني اكس ايكال يكغيك. ورد البال عافاك الا كانت عندنا بي او كاري ايكال 0 فهذا يستلزم بان بي ايكال 0. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا ميثود نيميرو 2. هنا expression numéro 3 montre que quel que soit n appartient n نبرروا بان جذر مربع n زائد جذر مربع هنا جذر مربع 4 n زائد 2018 ما كنتبهش ليا الان. دونك خصكم تردوا البال لهذا النوع ديال التمارين، الله يرضي عليكم ردوا لهم البال. اذا غادي نبينوا هذا الشيء لا سيغ. شوف معايا مزيان. غنبينوا بلا سيغ بان جذر مربع 4 زائد 2018 ما كنتبهش ليا الان. دونك ردوا البال عافاك. Nous supposons que racine ديال 2018 ما كتنتمي ليا الان. ورد البال عافاك اي نضع racine 4n زائد 2018 كتساوي ليا q avec Q appartient à n. دونك رد البال عافاك. نفترض بان جذر مربع 4 زائد 2018 كينتمي للان، ونضع جذر مربع 4 زائد 2018 كتساوي q، بحيث هاد q كتنتمي للان. ياك قلتي هذا كتنتمي للان دونك حتى q كتكون كتنتمي للان. دونك رد معايا البال الله يرضي عليك. غنبر نو بلا بسيط. دونك رد البال عافاك. اذا اشنو غندير؟ دونك ce cas, on aura alors racine 4n plus 2018 égale à q. Donc كتستلزم لي هذا الشيء اش؟ اذا رفعنا هذا او كاري وهذا او كاري شنو غادي نحصل؟ جذر مربع رد البال 4 زائد 2018 كتساوي لنا q. إذا رفعت هذا او كاري ورفعت هذا او كاري شنو غادي نحصل؟ غادي نحصل على الناتج النهائي. هذا او كاري وهذا او كاري كتجينا 4 n زائد 2018 ايكال q او كاري. دونك إلا عملت
بجوج. شنو غادي نستنتج؟ جوج عامل 2n زائد 1009 كتساوي كي او كاري. اش نستنتج؟ استنتجت بان كي او كاري عدد زوجي بير. علاش؟ كيساوي واحد كا مضروبه بجوج. اذا غلط البال عافاك. دونك اشنو كنستنتج؟ دونك كي او كاري اي بير. الوغ اشنو كنستنتج؟ الوغ il existe واحد K appartient à 1 بحيث Q كيتساوي 2K. علاش؟ هو زوجي. دونك إلا عندنا Q أو كاري بير فكيو حتى هي بير. ردوا البال لهذا الاستلزام اللي عندنا هنايا. ردوا البال لهذا الاستلزام اللي عندنا هنا Q أو كاري بير alors Q إي بير. إلا كان عندنا كي أو كاري بير فكيو حتى هي بير، وإلا كان عندنا كي أو كاري أن بير فكيو حتى هي أن بير. كنبرهنو على هذا النوع ديال الاستلزامات بكونترابوزي، يعني كنقلب كندير كيو أن بير وكنحاول نبرهن بأن كي أو كاري أن بير. أمر سهل جدا، يكفي أنك توضع كيو كتساوي 2K بلس 1 إضافة ديال أو كاري غتلقاه 2K بريم بلس 1. دونك ساهل الأمر، ماشي شي حاجة واعرة. دونك أشنو غنستنتج؟ هي استنتجت بأن كان كيو كتساوي 2K، دونك غادي نستنتج بأن كيو أو كاري كتساوي 4K الكل أو كاري. دونك نحيد كيو أو كاري نعوضها ب 4K أس 2. نكمل الاستنتاج ديالي، الاستلزام ديالي. دونك كاينين جوج عامل لي اش 2n بلس 1009 كتساوي هذه كتساوي 4K أو كاري. دونك إلا رديتو معايا البال، إلا قسمنا هذه على جوج وهذه على جوج، شنو غادي يحصل؟ غنحصل على الناتج النهائي. شنو هو الناتج النهائي؟ غنختار نضرب مع جوج غتبقى ليا 2n بلس 1009 إيكال اش 2K أو كاري. شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بأن هنا كاين واحد التناقض. شنو هو التناقض اللي واقع لنا هنا؟ أن عدد زوجي زائد عدد فردي شنو كيعطينا؟ حسب هذا الشيء اللي كنتو جاي مشترك كيعطينا عدد فردي. علاش؟ 2 زائد 3 كتعطينا 5، يعني فردي. بير بلس ان بير كيعطينا ان بير. دونك هذا راه فردي وهذا زوجي. دونك واش عمرو يتحقق لنا هذا العجب اللي عندنا هنا؟ ما عمرو يتحقق. علاش؟ حيت هنا عندنا هذا فردي وهذا زوجي. دونك هذا الشيء راهو تناقض. صافي؟ تمنى تكونوا فهمتوها. عندي اش كوم عندي هذه امبير 2n زائد 1009 اي امبير. الوغ اش غنستنتج؟ الوغ حتى 2K أو كاري اي امبير. وهذا اش يكون؟ هذا كيتسمى تناقض. دونك عندنا هذا الشيء عندنا ابسورد. علاش ابسورد؟ حيت عندنا 2K أو كاري هي عدد زوجي. دونك 2K أو كاري عدد زوجي بير. الوغ هاد العباره الاخيره هي عباره خاطئه. اذا شنو كنستنتجوا بان بصح جذر المربع ككونكلوزيون كنستنتجوا بان جذر المربع 40 زائد 2018 ما كتنتميش ليا. دونك استنتاج كونكلوزيون جذر مربع 4n زائد 2018 ما كتنتميش ليا. دونك هذه هي خلاصة الموضوع. دونك نعاود نرجع اللي ما فهمش، نعاود نرجع عافاكم وتبع معايا مزيان عافاك باش تفهم. دونك نبداو على بركة الله بنبينو باغ لابسيون. غنبرهنو بأن جذر المربع 40 زائد 2018 ما كتنتميش ليا الآن. دونك خاصني ندير عليها نقطة سطور، نوضع أو نفترض بأن جذر المربع 40 زائد 2018 كتنتمي الآن، ونلقى في الآخر شي تناقض. صافي؟ نوضع هذا العجب كيساوي فيه، بما أنني قلت حسب الافتراض هذا كنتمي للكيوب، فالتا كيوب هذه تكون كتنتمي الآن. دونك هذا قلتو كينتمي الآن، دونك حتى هذا غيكون كينتمي الآن. مفهوم ياك؟ دونك نديرو على بركة الله افيك كيو ابارتيان الآن. دونك دون سو كاز اون اورا الوغ عندنا جذر مربع 40 زائد 2018 كتساوي كيوب. يمكن تكتب
دونك ديريكت جدول مربع 4 ان زائد 2018 كتساوي كيو. يعني فقط انا درت في هذه الحاله غتكون عندنا جدول مربع ان زائد 2018 كتساوي كيو. دونك اشنو غنستنتج؟ الى رفعت هذه الطرفين المتفاوته او كاري، شنو هذا الوقع؟ ما عاد وقع والو، هاد الطرف عادي سي الطرف عادي سي 2 عادي جدا، ما يغير والو من الواقع. دونك هذا الطرف سي 2 ما يجيش واحد يقول لي راه سير دير لا فالور ابسولي، هي نديرو لا فالور ابسولي ان ابارتيان ان، وهذا موجب. دونك حيد لا فالور ابسولي وخلي هذا الشيء باينه. دونك هذه كيو او كاري باينه. دونك اشنو غندير؟ غنعمرو بجوج هنا. دونك شنو هذا عدد زوجي كيتكتب اشكال دوكا، وهذا او كاري كيو او كاري. دونك كيو او كاري استنتجنا بانها كتكتب اشكال دوكا. دونك اشنو قلنا؟ كيو بير الوغ كيو او كاري بير الوغ كيو بير. دونك هذه حاجه باينه. يمكن تبرروا على هذه الديمونستراسيون ديال هذه نديروها ماشي شي حاجه واعره، غادي نديرها لكم كونترابوزي عالي جدا صافي. دونك هذه عطاوها خاصيه في هذا السؤال. دونك اشنو غنستنتجو؟ دونك كيو او كاري بير الوغ ان اكزيست واحد كا ابارتيان ان بحيث كيو كتساوي 2 كا صافي. دونك الا كانت كيو كتساوي 2 كا الا فعلنا طرفين متفاوته او كاري غتخلي كيو او كاري كتساوي 4 كا او كاري، حاجه باينه ياك. دونك غنحيد لي كيو او كاري نعوضها ب 4 كا او كاري. دونك الا عوضتها ب 4 كا او كاري غتمشي ليا واحد جوج مع هاد جوج هنايا 4 غتزيد على جوج تعطيك جوج، وغتعطيك الناتج النهائي دو ان بلس 2009 كتساوي 2 كا الكل او كاري. اشنو كتلاحظ؟ 2 كا او كاري بير. وشنو كتلاحظ هذا الشيء؟ امبير. واش عمر الامبير يساوي بير؟ فرض يساوي زوجي، هذا تناقض ياك. اذا اشنو كنستنتجو؟ كوم 2 ان بلس 2009 بامبير الوغ 2 كا او كاري. دونك غادي نحصلوا على 2 كا او كاري اي امبير ياك. هذا سي كو دون يمكن نبدلوه هكا. الوغ يمكن نكتبو هكا، يمكن نكتبو. دونك هنا يمكن نكتبو كوم 2 هنايا 2 ان بلس 1009 اي امبير ce que donne donc au carré et امبير. وهذا راهو تناقض. دونك هذا الشيء راه دونك ابسولوت. علاش؟ حيت 2 كا او كاري راه نومبر بير ماشي نومبر امبير صافي. دونك اشنو غنستنتجو كونكلوزيون غاسين ديال 4 ان زائد 2018 ما كينتميش لينا هنا. دونك نمشيو بروبوزيسيون نيميرو 4. نفس البروبوزيسيون اللي عندنا ولكن فيها كوب. دونك غنديرو proposition numéro 4 صافي. دونك proposition numéro 4 رد البال عافاك بنبينو لابسورد عاوتاني جدول مربع 4 ان زائد 2018 ما كتنتميش ليا الكي. دونك غادي نفترضوا بان جدول مربع 4 ان زائد 2018 كتنتمي الكي اي اون بوز هاد جدول مربع 4 ان زائد 2018 كتساوي بي سور كي. دونك رد معايا بهذا الشيء نمحيوه ياك. غنمحيو هاد الشيء وتبان معايا مزيان الى غنبرهنو هاد بروبوزيسيون اللي عندنا افيك رد البال عافاك افيك كيو ابارتيان ان ايطوال حيت كاينه في الكسر اي بي ابارتيان ان. وما ننساوش واحد الحاجه اللي هي مهمه، القاسم المشترك بين بي و كي ايكال 1. علاش؟ خاصهم يكونوا اوليا فيما بينهما. اعداد اوليه معروفه 2 3 5 7 11 سلام. الاعداد الاوليه قريتوها في جهه مشترك. دونك اشنو غادي نبداو على بركه الله ديمونستراسيون ديال هاد الشيء. هذا نرفعوا هذا الشيء او كاري ونرفعوا هذا الشيء او كاري. دونك اشنو غنستنتج؟ دونك غنستنتج بان racine 4n plus 2018 égale p sur q implique رفعنا العجب au carré ف racine 4n plus 2018 égale p au carré sur q au carré. دونك هذا الشيء حتى هو راه au carré. دونك غادي نجيب هذا لهنا وغادي تولي عندي رد البال غادي تختزل مع هذا موجب
دونك لا فالور ابسولي غادي تحيد غادي تقول لي الا ضربت هذا في هذا تقول لي كي او كاري عامل لي اش 4 ان زائد 2018 ايكالا بي او كاري صافي. اشنو استنتج؟ رد لي البال عافاك شنو كنستنتج دابا؟ كنستنتج بان نشرط هذا على هذا ونشرط هذا على هذا غاديني 4 ان فوا كي او كاري زائد 2018 فوا كي او كاري ايكالا بي او كاري. دونك اشنو غادي نستنتج عاوتاني؟ إلا عملت بجوج هنايا غتبقى ليا ان كي او كاري ورد البال عافاك ان كي او كاري حيت هذيك قسمت على جوج غتبقى ليا واحد جوج هنا. دونك إلا قسمت 2018 على جوج غتعطيني 1009 كي او كاري كيساوي نفسشي بي او كاري. عاوتاني استنتجت بان بي او سي 2 كيتكتب على شكل دوكا يعني ان بي او سي 2 نون بير. دونك بي او كاري اي hyper. إذا كان بي او كاري hyper alors P تا هو hyper et il existe واحد K appartient à 1 بحيث P égale à 2K. دونك يعطيني الحق نقول بأن بي او كاري كتساوي 4K الكل او كاري. دونك رد البال عافاك الله يرضي عليك رد البال عافاك لهذا الشيء اللي هو اهم حاجه عندي. هذا السطر هو اللي كيهمني انا هذا السطر هو اللي كيهمني انا. اسمع معايا مزيان. دونك بي او كاري بير اذا كان عندي بي او كاري بير يمكن نستنتج بان بي تا هو ايبر صافي. اذا كان بي ايبر دونك اكزيست واحد كابارتيان ان بحيث بي كتساوي 2 كا. الا رفعت هذا على او كاري غيعطيني 4 كا او كاري صافي. دونك اشنو غادي ندير؟ غنغومبلاسي بي او كاري ب 4 كا الكل او كاري. اشنو غادي نحصل؟ غنحصل على الناتج النهائي 2 ان كي او كاري بلس 2009 كي او كاري ايكال حيد هذا عجب وردو 4 كا الكل او سيكان صافي. دونك غادي نكمل الفوق غنمسح هذا الشيء باش تفهموا مزيان. في حالة كنت في الجناب ما غادي تفهموا والو. دونك تابع هنا. دونك اشنو غنستنتج؟ رد معايا البال. لا تستنتج يعني جوج هادي على جوج غتبقى ليا 2 ان فوا كي او كاري زائد 1009 كي او كاري 1009 ايكال اش ايكال 2 كا او كاري. جيب هذا اللي هنا واستنتج. استلزام باقي تقول لي استاذ حي دير استلزام. دونك دير هذا هنا تقول لك 1009 كي او كاري تساوي 2 كا او كاري ناقص 2 اي كي او كاري. اش استنتجنا؟ إلا عملنا بجوج هو خرج. دونك كا او كاري ناقص ان فوا كي او كاري. دونك اشنو استنتجنا؟ استنتجنا بان رد البال عافاك استنتجتي بان هاد 2009 كي او كاري كتساوي شوف معايا مزيان كتساوي 2 فوا هاد العجب هذا صافي فوا هاد العجب هذا. دونك هاد الشيء راه نومبر كيفاش داير نومبر بير صافي. هذا نومبر بير حيت كيتكتب بشكل دوكا او دوكا بريم. دونك هذا هو كا بريم. دونك اشنو استنتجنا؟ استنتجنا بان 2009 فوا كي او كاري كيساوي ليا جوج عامل لي كا او كاري ناقص ان كي الكل او كاري. دونك هاد العدد هذا كامل راه نومبر بير صافي. نومبر بير فقط البال نومبر بير. بما ان هذا الشيء عندنا نومبر بير اذا 1009 فوا كي او كاري راه هو نومبر بير صافي. دونك حنا سابقا استنتجنا بان بي او كاري نومبر بير ودونك غنستنتجو بان بي او كاري حتى هو نومبر بير. كتقول لي استاذ 2009 عدد فردي ياك 2009 عدد فردي اذا كي او سي 2 باش تعطينا هذا الشيء فردي اشنو خص تحقق كي او سي 2؟ خاص تكون حتى كي او سي 2 زوجيه. يعني رد البال نعاود نرجع معايا مزيان. عطاتنا جوج عامل لي كا او كاري موان ان كي او كاري. دونك هذا نومبر بير. هذا كامل راهو نومبر بير. علاش بير؟ حيت كيتكتب على شكل 2 كا بريم باعتبار ان هذا هو كا بريم صافي باينه. اذا شنو غنستنتج هنا؟ غنستنتج واحد الحاجه زوينه. غنستنتج بان دونك 1009 كي او كاري تا هو اش نومبر بير. بما ان عندنا هذا ان بير دونك كي او
او كاري اشنو غتكون؟ غتكون بار، حيت زوجي فردي كيعطيني زوجي. دونك اشنو غنستنتج؟ الوغ كيو او كاري اي بار. دونك بما ان كيو او كاري اي بار، حنا كنعرفوا هاد القضيه الا كان عندنا كيو او كاري بار، فغادي يعطيني حق نقول بان كيو تا هو بار. بما ان كيو بار و بي حتى هي بار، فالقاسم المشترك بين عددين زوجيين يخالف واحد. علاش؟ مثلا عندك جوج ستة، شنو هو القاسم المشترك ديالهم؟ جوج، يعني كيخالف واحد. دونك اشنو كنستنتجو؟ دونك غنستنتجو بان القاسم المشترك بين بي و كيو يخالف واحد. بما انه كيخالف واحد، وحنا قلنا في الاول الافتراض ديالنا شنو افترضنا ان القاسم المشترك بين بي و كيو خاصو يساوي واحد، وهذا الشيء اللي خرج لنا في الاخر هنا بي و كيو كيخالف واحد. يعني اشنو هو بالاخر؟ يعني ان بي و كيو زوجيين، بما انهما زوجيين يعني على الاقل فبي كتقبل القسمه على جوج وكي كتقبل القسمه على جوج. اذا كقاسم مشترك اللي هما بجوج هو اثنان، واثنان كتخالف واحد. دونك اشنو كنستنتجو بان بي و كيو غير اوليين فيما بينهما، او ان القاسم المشترك بينهما كيخالف واحد. وحنا قلنا في البدايه خاص يكون القاسم المشترك بيناتهم كيساوي واحد. دونك كونكلوزيون شنو غنستنتجو؟ غنستنتجو في الاخير، ردوا البال عافاك، كنستنتجو أن غاسي ديال 4 ب زائد 2018 راه ما كينتميش ليا الكيو. صافي. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد بروبوزيسيون نيميرو 4. ردوا لها البال عافاكم، راه مهمه. دونك نعاود باش تفهموا مزيان وتدخل هادشي الدماغ ديالكم وتمشيو. صافي. دونك 2 ان كيو او كاري زائد ا فوت سور كيو او كاري ايكال 2 كا او كاري. حاجه مفهومه. هذاك السطر اللي كاين هنا كملنا عليه هنا والو. صافي. كلشي مفهوم. هذه دي هذه عجب هذا الهي وتعمد بجوج. اشنو يعطيك في الاخر؟ يعطيك بان هذا نومبر بير. مزيان. بما ان هذا نومبر بير، دونك هذا بيكون بير ياك. بما ان 1900 بير، دونك كيو او كاري غتكون بير 100%. بما ان كيو او كاري بير، كنستنتج بان كيو حتى هي بير. مزيان. اذا هادشي شنو يعطيك الحق؟ يعطيك الحق تقول دونك اش؟ راه عندك الحق تقول بان القاسم المشترك بين بي و كيو يخالف واحد. حنا عندنا في الفوق افترضنا بان قلنا اون سيبوزون que P au Q égale à 1. علاش؟ حيت قلنا P sur Q appartient Q. donc P و Q سيكونوا أوليين فيما بينهما. افترضنا بأنهما أوليان فيما بينهما، واتضح لنا في هذا البرهان بأن P و Q عندهم قاسم مشترك. ياك؟ علاش؟ حيت Q كتقبل القسمة على جوج و P تا كتقبل القسمة على جوج. دونك القاسم المشترك بيناتهم راه ما كيساويش واحد. دونك هذا كيتسمى تناقض. الوغ عندنا الحق نقولوا كاستنتاج نيري كونكلوزيون راه هادشي ما كينتميش للكيو. بروبوزيسيون، هاد البروبوزيسيون فيها شي حاجه زوينه، خاصك تتبعها. راه زوينه البروبوزيسيون، قليله اللي كنجاوب عليها، صح. اسمع مزيان. pour n appartient à un étoile. رد بعيد بعد عفاك. on a n au carré راه اصغر من n au سيكان زائد واحد. قلت لكم هذه علاقه معترف بها. اي عندنا n اكبر قطعه من الصفر. دونك اذا ضربنا بجوج غتعطينا 2 n اكبر قطعه من الصفر. يعطينا الحق نقول بان الصفر راه اصغر من 2 n. دونك إلا جمعت هذه مع هذه أشنو غادي يحصل؟ دونك أشنو غنستنتج؟ n أو كاري أصغر قطعة من n أو كاري بلس 1 إي زيد هنا n أو كاري زائد واحد وزيد هنايا n أو كاري زائد واحد. صافي وتخرج لك نفس النتيجة.
صافي. دونك اشنو ندير؟ امبليك ان او كاري اصغر من ان او كاري زائد واحد، اي غنستنتج بان ان او كاري زائد واحد اصغر قطعا من واحد ايدونتي ماركابل اللي هي ان بلس ان غنكون او كاري. علاش؟ حيت النشاط ديالي كتبقى عادي. دونك خلاصة الموضوع بما ان هذه صغر من هذه وهذه صغر من هذه كنستنتج بان هذه محصورة بين هذه وهذه. دونك كنستنتج بان ان او كاري بلس ان راها محصورة بين ان او كاري وبين ان زائد واحد الكل او كاري. إذا دخلنا الجذر المربع هنا ودخلنا الجذر المربع هنا ودخلنا الجذر المربع هنا باعتبار هذا موجب وهذا موجب، دونك إذا كان عندنا ان او كاري موجبة، هاد ان او كاري اللي عندنا موجبة وعندنا حتى ان، دونك ربطوا معايا الباب، عندنا ان كتنتمي لان ايطوال، دونك جذر مربع ان او سيتا تساوي ان، وعندنا عاوتاني ان ابارتيان ليطوال، دونك راه جذر مربع ان بلس ان او كاري كتساوي ان بلس ان. حاجه باينه داك لا فالور ابسولي كيطرح حيت عندنا ان موجبه. دونك اش غنستنتج ببساطه الموضوع بان هذا يمشي مع هذا وهذا يمشي مع هذا، تبقى لنا ان اصغر قطعا من جذر مربع ان زائد واحد محصوره بين ان زائد واحد. هاد ان و ان زائد واحد كي دايرين اعداد متتابعه كونسيكوتيف، دونك اش غنستنتج؟ دونك اش؟ دونك هذا الله ربطو الباب ما كينتميش لان، حيت اذا ربطو الباب عدد محصور بين عددين متتابعين، واش غادي يكون كينتمي لان؟ دابا 7 و 8، العدد اللي محصور بين 7 و 8 شنو هو مثلا؟ جوج فاصله مثلا 7 و 8 7.8 7.6 و 7.6 كينتمي لان؟ دونك لا، اذا ما كاين حتى شي عدد صحيح طبيعي محصور بين ان و ان زائد واحد باعتبار ان ان و ان زائد واحد راه اعداد متتابعه. دونك اشنو غنستنتج؟ اشنو غنكتب هنايا؟ كوم n i n plus 1 de membres consécutifs، دونك هادو عددين متتابعين، عددان متتابعان. دونك اشنو كنستنتج؟ دونك غنستنتج بان جذر مربع ان كوسيكان زائد واحد ما كنتميش هي ان. صافي. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا التمرين، نتمنى تكونوا فهمتوا هذا المره ديال هذا البروبوزيسيون. نمشيو لاخر بروبوزيسيون، وهذه البروبوزيسيون نيميرو 6 ساهله ماذا؟ قال لك montrer que إلا كان إكس أس 7 رد البال، إلا كان إكس أس 7 كينتمي لكيو إي عندك إكس أس 10 أبارتيان كيو، فإن إكس بيكون كينتمي لك. عافاك ما رد البال. قبل ما نبداو هاد البروبوزيسيون نهضروا عليها خاصك تعرف شي حوايج على كيو. رد البال عافاك. رد البال. عافاك. إذا كان واحد إكس أبارتيان كيو فإن إكس أس بي أبارتيان كيو. مرفوع كيف ما بغا كانوا أس ما كيهمناش، فإن اللي كان إكس كينتمي لكيو فإكس مرفوع أس أي عدد كان زوجي أو فردي أو سالب أو موجب فيكون كينتمي لكيو. إلا عندك إكس أبارتيان كيو اي إيكغال أبارتيان كيو، عندك الحق تقول بأن إكس سور إيكغال أبارتيان كيو اي إيكغال سور إكس فهو غادي يكون أبارتيان كيو. صافي. إذا كان عندك إكس أبارتيان كيو اي إيكغال أبارتيان كيو، عندك الحق تقول بأن إكس بلس إيكغال أبارتيان كيو اي إيكغال بلس إكس أبارتيان كيو، وعندك الحق تقول لك ان اكس ابارتيان كيو اي ايكغال ابارتيان كيو، عندك الحق تقول بان اكس موان ايكغال ابارتيان كيو اي ايكغال موان اكس ابارتيان كيو. دونك الفرق والجمع والضرب والقسمه والاس كلشي هاد العلاقات تلاميذ بكالوريا علوم رياضيه او علوم تجريبيه ما كيردوش لهم البال. دونك خاصك عافاك ترد لهم البال اللي كتجاوب على هاد النوع ديال تمام. دونك نبداو على بركة الله. الجواب ديالنا عندنا إكس أس 7 أبارتيان كيو إي إكس أس 10 أبارتيان كيو. دونك هادشي سلسمية. إذا رفعت هذا أس 3 ورفعت هذا أس 2 شنو غادي يعطيني؟ يعطيني إكس أس 7 أس 3 أبارتيان كيو إي. قلتها لكم أنا سابقا
وهنا غنرفع دونك اكس اس 10 الى رفعتها اس 2 ابارتيان كيو. دونك اش غنستنتج؟ غنستنتج ان هاد القوس حيدو، غنستنتج بان 7 في 3 21 دونك اكس اس 21 ابارتيان كيو اي اكس اس 20 ابارتيان كيو. كيكون الكسر الى قسمت اكس على y ولا y على اكس كيكون كينتمي لاش الكيو. دونك اش غنستنتج؟ اكس اس 21 على اكس اس 20 غادي يكون كينتمي للكيو. دونك اش غنستنتج خلاصه الموضوع؟ هنايا الى رديت البال اكس اس 21 الى عندنا القوه اكس اس بي على اكس اس ان، فهذا يعطيني حق نقول ان اكس اس بي موان ان. هذه قاعده كتبها سابقا. دونك 21 ناقص 20 هي اكس اس 1 ابارتيان كيو. دونك كونكلوزيون خلاصه الموضوع كالكو سوا او ما عندناش. دونك خلاصه الموضوع الا كان عندنا اكس اس 7 ابارتيان كيو بي اكس اس 10 ابارتيان كيو، عندنا الحق نستنتجوا بان اكس راه هو كينتمي لينا بالكيو، وهذا الشيء هو المطلوب في هذا التمرين. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذا البرهان ديال هذه البروبوزيسيون. خاصكم تعرفوا واحد القاعده كتقول لكم بان مجموع عددين جذريين، فرق عددين جذريين، خارج عددين جذريين، جداء عددين جذريين، قسمة بعددين جذريين، كل شيء هذا الشيء فإنه يساوي عدد جذري. ديرها هنا وعقل عليها فك باش شي تمرين اللي تجاوب عليه تعرف أن هذه القاعدة كاينة وبزاف ديال التلاميذ هذه القاعدة الذي بعدها ما كيطبقهاش. إذا دابا اشنو دير؟ إذا كان إكس أس 7 إكس أس 10 ودبر على شي طريقة خرج بها إكس. ما كايناش طريقه اخرى الا انك تلاحظ بان 7 رفعت ضربتيها في 3 بداتك 21 و10 ضربتيها في 2 بداتك 20. دونك 21 ناقص 20 بداتك 1. دونك رفع هذه و3 تذكر فيها الله حطانا، ورفع هذه و2 تذكر فيها الله حطانا، وتبقى الخاصيه تديك هنا. هاي الخاصيه تديك هنا تبقى صافي. دونك 7 في 3 21 10 في 2 20. دونك شد هذه قسمها على هذه ونقص هذه من هذه باش تعطيك واحد هنا، دونك هادشي كينكمل كيو. وانتهينا، ونتمنى تكونوا فهمتوا هاد التمارين اللي درت في هاد اللايف. المهم خلاصه الموضوع في اللايف صحنا فيه تمرين اثنان ان شاء الله. في اللايف الاخر غادي نصححوا فيه تمرين 3. نتمنى لكم التوفيق والنجاح، واللي ما فهمش اي حاجه يمكن يعاود يسولني ونجاوب. دونك كاين اللي ما عرفش الاعداد الجذريه قال لك شنو هي هاد المجموعه كي؟ هاد المجموعه كي كتفسير ردوا لي البال عافاكم كل عدد ينتمي كي فهو يكتب كل عدد. اذا كان عندنا اكس ابارتيان كي عندي الحق نقول بان اكس كتساوي بي سير كي، بحيث بي ابارتيان ان و كي ابارتيان ان ايطوال اي ما ننساش بي اي كي ايكال ان. دونك القاسم المشترك بين بي و كيو كيساوي واحد، بمعنى ان هادو نومبر بروميي اونتر او، يعني خاصهم يكونوا اوليين فيما بينهما. نتمنى تكونوا فهمتوا اعداد جذريه. دونك المجموع ديال هاد الاعداد كيكونوا اعداد جذريه، والكسر كيكون عدد جذري، القسمه عدد جذري، الضرب عدد جذري، المجموع عدد جذري، الفرق عدد جذري. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا، ونتمنى تكونوا فهمتوا هاد التمرين وهذا اللايف، ولا اله الا الله محمد رسول الله.